السلام عليكم خوتي المواطنين داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، تحية ليكم. بغيت نقول للمغاربة فينكم في هذه الوقفة الاحتجاجية؟ كون كان شي حاجة ديال الصداع وديال المشاكل تلقاهم هما الاولين فيها، كون كان شي حاجة ديال الروتين اليومي تلقاهم هما الاولين كيعكعكم من ورا الخاميات. حكا تزاد علينا السكر، زاد علينا الزيت، عطاونا شوية من وقتكم حتى نتوما، راه بالسيف ما يركب عليكم شي اخنوش. واش نتوما لقاكم ساكتين؟ المغاربة الحرار، اولاد البلاد، فينكم اولاد البلاد، اولاد المدينة، فينكم؟ ولا دابا صافي تحدوا؟ واش دابا ملي غتولي تشري خويا قرعه الزيت بحال هادي غتولي تشريها انت ب 10 دراهم؟ شنو هي هادي؟ تنفس اصطناعي ولا الاكسجين غديروا لينا نتايا؟ قرعه ولات ب 25 درهم، هادي ولات ب 1000 فرنك. هادي ما تشريش، ما تقليش لك حتى نص كيلو ديال السردين ما تقليش لك. وما علاش درتوا بالضبط هاد القرعة ديال الزيت قد هكا؟ علاش ما مشيتوش نقصوا لهذوك الدراري، دوك الشباب اللي كيموتوا بال solution كيضل يبومبي؟ علاش ما حيدتوش ليه البومبا وحيدتوا ليه داك الشيء الخايب وخيدتي لهم la drogue وحيدتي لهم الحاجة الخايبة وحكمتي باش يكون العدل في المغرب؟ ولا حكمتي غير باش تزيد الزيت للمغاربة وباش تزيد الزيت وباش تزيد السكر وباش تجيب اتاي وباش تزيد الخضرة وتقول لهم المغاربة غنربيكم. الشي المغاربة راهم يربيو مدينة على حالها، فهمتي؟ المغاربة راه غير عندهم مساكن شوية النفس والكرامة، كيسكتوا كيقولوا على الله وعسى يتبدل. ملي كان السي بن كيران ما كانش داير لينا هذا الشيء، على الاقل دار واحد البطاقة سميتها الرميد، الله يجازيه بخير، قال للناس هذوك مساكن سيروا دوزوا، ديروا الراديو، دخلوا l'urgence، دوزوا فابور. منين جيتي انت سمعنا الراديو بان ديك بطاقة الرميد غادي تحيد وغادي دار la CNSS. واخا OK، باش غيخلصوا الناس اللي ما خدامينش ديك la CNSS؟ غيمشيو يشفروا ولا يمشيو يسرقوا ولا يمشيو اش يديروا؟ على الاقل من بلاك الله وزدتي في الزيت، زيد في الاجور، زيد في المحروقات، نقص في المحروقات، زيد في البطالة، البطالة نقصهم، عطيهم خدمة. الارامل المساكن اللي جالسين كيشدوا 5000 ريال و6000 ريال، زيدهم حتى هما في ال mandat. وسير شوف البوادي مساكن اللي ما عندهمش حتى بير يشربوا منه جغمه ديال الماء وعندهم العقارب كيقرصوا، حتى هما شوف هذوك البوادي يقول لهم لا حشومه، من العام للعام نديروا لهم الدواء، راه عندهم ولادهم باقيين صغار تما. ولا نشوفوا الشباب مسكين اللي كيقرا وكياخذ ديبلوم، مسكين امه كتعذب عليه وكتلقاه مسكين داير كارطونه وخرج لل solution والبومبا وبدا كيشم وبدا كيطيح. ما بانش لك دوك الشباب؟ بالله عليك ما عندكش ولادك، ما عندكش امك، ما عندكش اختك، ما عندكش عائلة، ما قدوكش هاد الشعب مساكن اللي محنين غابرك وكتزيد حقا كتضحك على الشعب ناقص ليه 10 ريال. بالله عليك 10 ريال ديالاش؟ ونقص 10 درهم يطرو ديال l'essence كان ب 1000 فرنك ولا ب 20 درهم. حشومه عليك، حسبي الله ونعم الوكيل. الا انت لاقي تفطر بطبله بمليون وتغدى بجوج وثلاثة باش تتعشى، المغاربة راه ما لقاوهاش. الا فطروا ما كيتغداوش، والا تغداو ما كيتعشاوش، وما عندهم لا باش يخلصوا كرا ولا باش يخلصوا ما ولا باش يخلصوا ضو. والدراري هكا تيديروا فنين، والدينهم مواتهم مساكن ضربوا عليهم تماره وقراوهم ووكلوهم وشربوهم. كتجي كتشوف كتلقى ولدا كيتشمكر داير البومبا وجالس على الحيط خرج عليه. علاش اخويا ما نقصيش في داك الشيء ديال اللي كيشموا ولادنا، اللي ولادنا تغربوا ولادنا حرقوا وقال لك المغرب ديالنا عزيز وغالي، ولكن بحال هذا السيد منين جا لهنا لعندنا وجلس على كرسي وعطيناك الاصوات ديالنا، انت اللي رجعتينا اللور، انت اللي رجعتينا اللور، انت اللي رجعتينا اللور. سمعتي ولا لا؟ شنو ديال غياب الجماهير الكروية اللي كنشوفوا الكره، علاش ما جاوش يعني؟ خويا الناس الشباب مساكن راه معذبين، الشباب راه معذبين، الشباب راه محنين، راه ما لقاو لا خدمة، ما لقاو حتى شي حاجة، والو ما كاين والو. الشي حتى بغى يخدم خاص تكون عنده المعرفة ولا يكون جيبو عامر. كان دابا ماتش ديال الكره يعني كون كان ماتش ديال الكره غتلقى كلشي كيتواجدوا في السبان والمعيور، عزيز عليهم. وحنا راه عندنا المغاربة رجال هنايا مساكن غير غالبهم وجههم ما قادينش يخرجوا. راه لا بقيتي على هاد الفتنة في البلاد راه غادي تشوف المغاربة الاخرين، غتشوف وجه المغاربة الاخرين راه عيوم يحشموا، قال كيعطى هي اللي يوري وجهه mais هي اللي يتخبى. راه انت غتقلب على الفتنة في البلاد، راه المغاربة ما غاديش يسكتوا، راه عندهم عرق واحد وكاينه موت وحده في الدنيا، ما كاينين لا ثلاثة ولا اربعة. كيقول لك نموت على ولادي ولا على بلادي. وانا راه باغا نموت على بلادي، وانت راه ما خليتيش ليا حتى الضوء فين نمشي انا نقلب على عائلتي اللي لاحوني من فرنسا، جابوني للمغرب، تزاديت في المانيا وامي المانيا، وجيت انا للمغرب عشت فيه وكبرت مع خوتي المغاربة، ما خليتينيش فين ندور حتى انا نقلب، خليتيني الله كنقلب على واحد القرعة ديال الزيت ب 25 درهم، كندخل عند مول الحانوت غنحط ليه قرعه الزيت. واش هاد الزيت ياك ما كيسكر المغاربة وحنا ما فراسناش؟ ياك ما هاد الزيت كيسكر وحنا ما فراسناش؟ الا كانت قرعه الزيت تتسكر، شوفوا راه ربي دار لكم تاويل الخير، كاع ما تبقاوش تشربوا البيره وما تبقاوش تشربوا الويسكي، عاودوا شربوا الزيت راه رخيص، عاودوا شربوا الزيت راه حشومه عليك، والله الا حشومه عليك بالله.